المركز الثاني فارس محمود. زقومة. والثالث عون. هلا المركز الرابع اثنين مع بعض، جوري وفادي. فادي وهلا جوري. المركز الخامس لجين. شاطرة لجين، بطلة. هلا مع بعض كلياتكم بالاخير بمركز واحد عشان كلكم شطورين، يوسف وعمر وشهم وحمزة. تعالوا خذوا جوائزكم، زقفوا لهم شطورين. بس بدي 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 هاي. لازم اعترف.